السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة درس من الدروس العلمية، وليس كما تعودنا أنها دروس لغة إنجليزية. عنوان الدرس 4 طرق للتخلص من الكحة القوية. هنا سؤال: لماذا يزداد السعال في الليل؟ وعندنا كمان 4 طرق للتخلص من الكحة القوية. يعد السعال من أشهر المشكلات الصحية التي تصيب الجميع، وعادة تزداد حدته عندما يعاني منه الإنسان في الليل، وهو ما يطلق عليه السعال الليلي. إن السعال الليلي مرض شائع بشكل واسع بين مرضى الربو، ويجعل الإنسان لا يستطيع النوم بسببه. الإزعاج الذي يسببه السعال للإنسان حيث إنه لإزالة المخاط والأجسام الغريبة من القصبة الهوائية وصندوق الصوت والرئتين. عندما يكون الإنسان مريضا فقد يتفاقم السعال لديك في الليل بسبب التنقيط الأنفي الخلفي. التنقيط الأنفي الخلفي وهو نزول المخاط والأجسام الغريبة، بدل ما تطلع لقدام عن طريق الأنف، لا، بتنزل في القصبة الهوائية، مما يسبب السعال للإنسان. يعني التنقيط الخلفي هو عملية تسيل فيها الإفرازات في مؤخرة الحلق بدلا من خروجها من الأنف، وعادة ما يصاحب هذه الحالة الإصابة بالإنفلونزا ونزلات البرد والحساسية والتهابات الجيوب الأنفية. وهنا الاستلقاء على الظهر كما في الصورة قد يؤدي إلى تفاقم التنقيط الأنفي الخلفي، وهو ما قد يكون السبب وراء زيادة سوء السعال الليلي، وعادة ما يختفي من تلقاء نفسه في غضون 3 إلى 4 أسابيع. ولكن هناك بعض الأشياء التي تسرع الشفاء منه، من بينها الحصول على قسط كبير من الراحة، خاصة إذا كان السبب في الإصابة به هو نزلة برد أو إنفلونزا. نشوف دلوقتي الطرق التي تساعد في تقليل الألم من السعال الليلي والتعجيل بالشفاء. أول حاجة العسل. ماذا يفعل العسل للسعال الليلي؟ يعمل العسل على منع التهابات الجهاز التنفسي مثل نزلات البرد التي قد تسبب السعال، كما أنه مضاد للفيروسات وللفطريات ومضاد للبكتيريا، ويقلل من عدد مرات السعال وشدته أثناء الليل، مما يجعل العسل مشروبا مثاليا قبل النوم عند المعاناة من السعال. العسل يعمل بشكل أفضل من الدواء. بينطبق نفس الأمر على مزيلات احتقان الأنف. مزيلات احتقان الأنف التي يمكن أن تسبب الأرق والعديد من الآثار الجانبية الأخرى مثل الصداع والغثيان والدوخة. يبقى يعمل العسل بشكل أفضل من الدواء. الطريقة الثانية للتخلص من الكحة القوية وهو تناول مشروب دافئ. هنا تناول السوائل الدافئة مثل الشاي الساخن أو حساء الدجاج يمكن أن يقلل من احتقان الأنف ويساعد على التنفس أحسن، حيث وجدت دراسة حديثة أن تناول مشروب ساخن أو مشروب في درجة حرارة الغرفة يمكن أن يحسن السعال وسيلان الأنف والعطس، لكن المشروب الساخن يجعلك تشعر بأنك أقل برودة وتعبا ويهدئ التهاب الحلق. يعني يجب تناول كوب ساخن أو ارتشاف الحساء الساخن في المساء إذا كنت قلقا بشأن السعال اللي هو في السعال الليلي،
حيث يمكن أن يساعدك ذلك على الشعور بالتحسن وتحسين جودة النوم. الطريقة الثالثة للتخلص من الكحة القوية: ارفع الرأس والرقبة. يجب أن ترفع الرأس والرقبة بالوسائد. ليه؟ لأن التنقيط الأنفي الخلفي يزداد إذا كنت مستلقيا بشكل مسطح بسبب الجاذبية كما نرى في الصورة. يبقى رفع الرأس والرقبة. وأخيرا، الطريقة الأخيرة للتخلص من الكحة القوية: الترطيب. هنا أثبتت بعض الدراسات العلمية أن مستويات الرطوبة العالية قد تساعد في تنظيف الممرات الأنفية. وإلى لقاء آخر إن شاء الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.